السلام عليكم متتبعين متتبعات قناة البساطة مع فاتي. اليوم إن شاء الله جيت نشارك معكم سيرو طبيعي. صراحة واعر بزاف ينفعكم في هذا الوقت ديال البرد. إلا تبعتوه غادي تهناو نهائيا من السيرويات. وهاد الوصفة هذه كتكون مكونات بسيطة وكلها موجودة في البيوت المغربية، وكل شي كيعرف الفوائد ديال الثومة والفوائد ديال السكينجبير والليمون، وكل شي كيعرف فوائد ديال العسل الحر. يعني هاد الوصفة هذه طبيعية 100%. دابا ندوزو على بركة الله المكونات اللي كنحتاجو في هاد الوصفة. انا كنقول سيرو، حيت صراحة ماشي عصير، سيرو طبيعي غادي ان شاء الله تجربيه وغادي تبقاي تداومي عليه نهائيا، ما غاديش تخطايه نهائيا. انا هاد السيرو هذا جربته، شتا كامله لوليداتي والزوج ديالي، ما كنحتاجش السيرو، ما عمري دخلت السيرو من نهار جربت هاد الوصفه وانا نتبعها. غادي ندوزو على بركه الله. المكونات كنحتاجو هنايا درس ديال الثومه، وهنايا عندنا سكينجبير طري، واللي ما عندوش طري يقدر يستعمل سكينجبير مدقوق عواد. وكنحتاجو ليمونه، وكل شي كيعرف الليمون فيتامين سي كنحتاجوه في هذا الوقت ديال البرد. وهنايا عندنا العسل الحر، واللي ما كيتوفرش على العسل يقدر يستعمل سنيده. كما قلت لكم هاد الوصفه هذه راه كتصلح الناس الكبار والناس الصغار، وصراحه ما عندهاش حتى شي اضرار، بالعكس عندها فوائد. كلشي كيعرف بان الثومه لونتيبيوتيك وسكينجبير واعر للبرد وفيتامين سي والعسل. المهم هاد الوصفه هذه غنيه بالفيتامينات، واعره بزاف. غادي ندوزو على بركه الله للطريقه. كما كيبان لكم هنايا انا قطعت الليمون على شكل رونديلات ونقيته من العلف باش ما يجيناش العصير مر، وقطعت سكينجبير قطع صغيره، وخديت الثومه حتى هي قطعتها قطع صغيره. ومن الاحسن الا كانت الثومه الحمراء كتكون واعره بزاف. انا ما متوفرش عندي واستعملت الثومه البيضاء، يعني عندها نفس الفوائد، ولكن الثومه الحمراء كتكون زوينه بزاف. دابا غادي نخلطوا سكينجبير مع الثومه، غادي نخلطوهم مع الليمون، وان شاء الله غادي نطحنوه في الطحان الكهربائي، في الخلاط الكهربائي. وسمحوا لي نسيت، ما قلت لكمش غادي نضيفوا العسل، واللي ما كيتوفرش على العسل يقدر يستعمل سنيده ولا العسل العادي. يعني ضروري من الحلاوه، حيت كتجي الوصفه شويه حاره، والدراري الصغار الا ما زدتي لهمش العسل ولا سنيده ما غاديش يقدروا يشربوه. وهاد الوصفه هذه راه كتصلح حتى الناس اللي عندهم السكر، ولكن يحيدوا السكر، عاود السكر وسنيده ما يديروا حتى شي حاجه، يديروا غير الليمون ويديروا سكينجبير ويديروا الثومه، وان شاء الله غادي يلقاو عليها الراحه. حيت كاع الناس اللي كيعانيو من الكحه هذه الدواء ديالهم. دابا غناخذوا الكاس غنديروا فيها جميع المكونات اللي قطعت الليمون سكينجبير الثومه ومعلقه ديال العسل، وغادي نضيف شويه ديال الماء دافي غير باش يتطحن لي الليمون. ودابا على بركه الله نطحنوا المكونات كاملين.
وكنحصلوا على هاد الشكل بحال هكا شكل عصير عادي، غير حنا كنضيفوا عليه الثومة والسكنجبير والعسل. وهاد الوصفة هادي إلا كنتي غديري غير لشخص واحد غديري نص ليمونة، ولا كنتي غديريها لجوج أشخاص ولا 3 ديري ليمونة وحدة. هنا كيما كيبان ليكم العصير خديت صفاية وصفيتها مزيان باش من باش السيرو يهبط ليا. غادي نستمر على هاد الطريقة، غادي نبقى نحرك بحال هكا، السيرو كيهبط العصير، هنا كنقول ليه سيرو كيهبط لتحت الزلافة، والفوق كيبقى لنا غير دوك البقايا اللي ما وصلش ليهم الطحانة. صافي كنستمر على هاد الطريقة بحال هكا حتى كنكمل حتى كنكمل العصير اللي كان عندي. كما كيبان لكم هاد الشي اللي بقى لنا صافي كنحيدوه، حنا كنحتفظوا غير بالعصير. هذا هو الشكل ديال السيرو ولا العصير باش كنصفيه وكنحصلوا على هاد الشكل بحال هكا. صراحة واعر واعر بزاف، كنتمنى حتى نتوما تجربوه. وكناخدو دابا كسرونة ولا طاوة كنديرو فيها داك العصير اللي حصلنا عليه يدفى لينا شوية. وهاد الوصفة هادي كتستعمليها في الليل، حيت ما غاديش تصلح تشربيها للدراري في النهار. هاد الوصفة هادي كما قلت لكم راه للكبار وحتى للصغار، ولكن تشرب في الليل وديك الوقيته فاش كيكونوا باغيين ينعسوا كتعطيهم كويس ديال العصير وكيشربوا وكينعسوا. الصباح كيصبحوا لاباس، كيصبحوا بصحة جيدة. صراحة كيصبحوا لاباس عليهم، ما كيبقاش يكحوا، ما كيبقى فيهم حتى شي حاجة. هاد الوصفة هادي واعرة واعرة بزاف. صراحة ما تخليوش يسخن بزاف بزاف حتى ما يقدروش يشربوه الدراري، غير يدفى شوية وكتعطيه لهم يشربوه. وكما كيبان لكم دابا هذا هو الشكل النهائي ديال العصير اللي حصلنا عليه. صراحة واعر بزاف وفيه فوائد كثيرة، راه صحي وسيرو طبيعي وبالصحة والراحة. والناس اللي اول مرة كيزوروا القناة ديالي ما تنساوش لايك والاشتراك في القناة باش ان شاء الله نشارك معكم الجديد. الوصفة اللي عرفتها وجربتها وعطتني نتيجة ما غاديش نبخل عليكم، غادي نشاركها معكم. وحتى نتوما ما تنساونيش بالدعم ديالكم، جيم وكومنتير وتفعيل الجرس. وبالصحة والراحة، الى اللقاء، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله.